شو جاي بنتك؟ شو بدك تسوي؟ بدي اخذ بنتي لها 3 ايام نايمة عندكم. حلو، قبل ما تاخذ بنتك وتروح تعال اسمعك واوريك ال surprise اللي محضر لك اياها، المفاجأة الكبرى. قعدنا، وين المفاجأة؟ المفاجأة انت فكرك يعني بنتك بتنام عندي هيك، انت بتعلمها اللي بدك اياته وانا بدرسها وبعلمها اللي بدي اياته. سيدي، مين احسن منتخب بالعالم؟ أرجنتينا. هي ارجنتينا. ارجنتينا يابا. ارجنتينا. سيدي، بعد بعد بعد، مين احسن لعيب بالعالم؟ ميسي. ميسي. ميسي، سامع؟ شو ميسي؟ ميسي ميسي ميسي. لك انا منيمها عندي على الفاضي. لك 3 ايام. لا، 3 ايام. بتشتغل عليها ضدي. طبعا. طيب ركز معي. ركزت. بابا، مين اللي راح يرفع كاس العالم؟ رونالدو. رونالدو. رونالدو مني. سيدي، روحي جيبي لي التلفون، جيبي لي التلفون من جوا، تلفوني من الأوضة، جيبي لي التلفون من الأوضة. روحي يا سيدي، روحي. ولك 3 ايام انشفت 14 حبة ضغط، شربت انتني نطقتها كلمة ميسي بثانية. منين جبت رونالدو؟ من وين الحقت؟ وين الحقت؟ كنت مشتغل عليها من قبل. ولك شو؟ ولك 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 ولك.